الفوز كان صعيب، صعيب جدا، لا سيما ان الخصم ديالي حتى هو اللي مكلاسي عالميا 160 عالميا، كيلعب مزيان، عنده تجربه، عنده خبره. الفوز في الجولة الاولى كنت كن préparer كيفاش غادي نربح، كنشوف نقاط الضعف، نقاط القوه، نقاط deuxième set، troisième set، فطبقت هذاك الشيء اللي كنت صورته في الجولة الاولى، والحمد لله كان الفوز، وانا زيد مسرور بهذا الفوز هذا. شنو كتمثل لك اول مشاركة ديالك مثلا مدينة بريكه؟ الحقيقة انا معجب بهذه المدينة هذه، وصراحة صراحة يعني كل شيء ممتاز فيها، التنظيم، الملاعب، المبيت، كل شيء مزيان صراحه. لاول مرة كنشوف في المغرب بحال هذا التنظيم هذا وهذا حفل الاستقبال وهذه الحفاوه هذه، الناس اللي كيكنوا علينا، الناس ديال هذا النادي هذا ولا الناس ديال الجمعية ديال خريبكه اللي كتسهر على هذا الشيء هذا، ولا المكتب الوطني للفوسفات الشريف، هاد الناس كلهم خدموا معنا، ولا حتى بالنسبة للناس ديال خريبكه وناس لطفاء وكيرحبوا بنا، وصراحة انا جد مسرور بهذه المشاركة هذه. شكرا.